راكم؟ خويا صح bien، كيف اخويا؟ ça va لاباس. تفضل يا خويا محمد، جيتنا خويا. غير نقعد، جاب لي ربي الناس ما تنتظرش. كيف؟ الوقت القلق. تقلق. والله العظيم. راهي الناس مقلقة. خويا محمد والله بارك الله فيك، جيتنا ونشكرك، نعرف بلي تعب ولا كلمة. ça va، تهلاو فيك الجماعة انت. لا لا الحمد لله. الحمد لله. والله غير اليوم ان شاء الله عندنا émission احكي يا الفنان، جوز معنا. بارك الله فيك. هيدا خويا. هيا نروحوا. ادخل على الله. هاي. هاي. خوتنا المشاهدين، خياتنا المشاهدات، قناة السلام، اليوم ان شاء الله جبنا لكم ضيف غني عن التعريف، محبوب عند الشعب الجزائري، جانا للحصة احكي يا الفنان، هو خونا محمد مازوني. السلام عليكم خويا محمد. وعليكم السلام. كيف؟ حبيت نسقسيك، شحال انا ما تلاقيناش؟ هو des années خويا محمد. من نهار اللي قلت لك لازم لك الاغنية الوطنية. صح، كاينه منها. هكذا تفكرها؟ فكرتها عند الحاج كما تلاقينا هكذاك. بارك الله فيك. الله عندك الحق. وتواتيك الاغنية الوطنية تعالج مشكل جوهري، الجيل هذا اللي طالع باش يعرف روحه واش يدير، واش يخدم، يلزم له يقرا الى اخره. والله غير قلتها لي plusieurs fois، ونشكرك انت ثاني تغني اغاني وطنية، بارك الله فيك. فهمت، كاين الناس ما تفهمكش، انا كفنان نفهمك، على بالي انت عندك روح الوطنية والاغاني تاعك يعني فيها هدف. كان يقول لك محمد مازوني يضرب الشتاء، ما كاش منها، ما يفهموش هما. انت يعني لبلادي، للبلاد ماشي العباد، ان صح التعبير. على كل حال كل واحد ورايه يحكم. كاين ناس ما تعرفش، كاين بعض العباد ما يعرفوش. بارك الله فيك. احنا ما نعموش كاع، كاين بعض الناس ما تعرفش، الله غالب عليها. ما تنساش حاجة، باللي ميت 1.5 مليون شهيد على البلاد هذه، وانا ليا اخوات، عندي زوج خوا شهداء. على بالي. الله يرحم الشهداء. وربتنا ثورة التحرير مع ثورة بومدين، جايين مناسبة مع المناسبة. خويا محمد هي نقاطعك، كلامك هو كبير على كل حال. احكي لي على الحصة هذه تاع احكي يا الفنان، احكي لي عليها، انت شفتها؟ احكي لي. لا لا شفتها من حين الى اخر. شفت مؤخرا محمد بالخياطي، الله يذكره على خير. وشفت بعض الفنانين، كان مغناوي، بوالم بوقاسة. بارك الله فيك. معليش نخلوك تريح شوية ونروحوا نسمعوا اغنية تاعك، خوتنا المشاهدين ان شاء الله يتمتعوا فيها. الطاج يخرج والوندا تتفرج ليدي تورمنتي شكون تاكل ما نسجل فيه كيفاش كيفاش. أغنية الله يبارك خويا محمد، شكرا، بارك الله فيك. متاف الجمهور تاعنا والله بارك الله فيك. يسلمك خويا ساجي. نرجعوا للحصة تاعكم، احكي يا فنان. احكي يا فنان، يعني اللي عجبني فيها أكثر هو الرجوع للأصل فضيلة، راك تحوس على المطربين القدام وكاين ما بقاوش بزاف للأسف، اللي مات ربي يرحمه واللي على قيد الحياة يعطيك الصحة، ما نخافش عليك. لا لا والله غير انا نشكركم بزاف تمدوا، ودوك la jeunesse تاع دوكا ما يحوسوا على الاغاني تاعكم، على بالكم. بارك الله فيك. والله نعم، انا نقرا في les commentaires منا ما يحوسوا. شفت تاع بالخياطه اللي درتها؟ نعم، اقسم بالله هبلوني، قالوا لي بارك الله فيك، يعني كاك جبنا les anciens. وعنده المعجبين. والله عنده، ويعني كما قال واحد عجبهم الحال. بارك الله فيك. زيد جيب لنا فنانين تاعنا هذوك القدم هذوك، ماذا بك؟ نحن في الخدمة. الله يبارك. معليش نولوا خويا محمد على تاع حكاية هذيك، محمد مازوني يضرب الشيتا للدولة، احكي عليها. هي ماشي شوطه. على بالي انت عندك روح وطنية. الروح الوطنية فيها كيف نطلع جيل مفقود من الروح الوطنية. هذه بالدرجة الاولى. هذاك الشاب او مات عليه 1.5 مليون شهيد. يلزم على الاقل من حين لاخر نقدم له شيء اللي قدرنا عليه. انا نقدم له غنية فقط، ما صنعت bombe atomique، ما صنعت سيارة، ما صنعت طيارة. وزيد رجعك اللورا، حياتي الفنية انا تعبت فيها، تعبت ياسر فيها، ونشكرك ونعاود نرجع لك. احكي يا فنان، هذه مهمة. احكي على راجلي، احكي يا الفنان، احكي همك، احكي واش جوزت في عمرك 14 سنة، سوفريت نتايا تبيع في l'épicerie وتبيع الخضرة، بارك الله وتغني، بارك الله فيك. صح التعبير كانت يما انا نخدم عليها. حكيت كانوا في الجبل ودايم الله استشهدوا، الله غالب. يعني لابد باه ناكل لازم لي نخدم. صح. ما تكلت على الدولة الجزائرية ولا الفرنساويه. مشيت هناك لديار الغربة في 67 بالضبط. عندها. وهذه هي، وشرفنا الجزائر في المحافل الدولية، خدمت هناك سهرات. على كل حال وكان عندي النوع المغترب في حد ذاته نوجهه. بالطريق السليم باه ما يديرش غلطات. Il est considéré comme un ambassadeur. هذه هي الدور تاعي. هي بداية تاعك كي بديت بالالات تاع القصبه. نعم. من بعد دورتها moderne. نعم. احكي لي كيفاه يعني كنت منا عاود رجعت منا. في الحقيقة كي استقلينا شفت يحب بديت هذيك مشيت نخطبك مالك. يا الغزالة رد عليا بوك وقال لي لا لا ما بغاش يعطيك ليا محال، يمكن مقصوده يحوس على المال، وانا الله غالب حالتي لا حاله. هذه نالت الشهرة كبداية بديت بها. وال deuxième face كانت face A face B. يا بنت عمي مازال لك فيها تخمي، ولا نسيتي اسمي، نسيتي الحبيب نتاع زمان، انا كنتي احلامي وما نبغي غيرك، jamais عرفتني جيب طعمي من غيرك مالي حنان. الله الله. كنتي طريشك واللي تلبسيه واتيك الجمال والسر، عاطيك صبحا مخلق الرحمن، الحيا في عينك والحنة حمرا في يديك، ناوي نحلل عليك لو كان تقبلي لو كان بعتلك كماني، قلت انا خير من البراني، ما كتبتش بقيت وحداني، مازالني عازب للآن، بويك معناني كي شافني وين ساكن راني، لو كان جيت مرفه غاني تغير منك بنت السلطان. يا بنت عمي مازال لك فيها تخمي، ولا نسيتي اسمي، نسيتي الحبيب نتاع زمان، انا كنتي احلامي وما نبغي غيرك، jamais عرفتني جيب طعمي من غيرك مالي حنان. ورامت واعر وسط القلب ناروز هادر، وانا الحب فيا ظاهر وتبهدلت مع الجيران، لو جيت قادر نعشي الفلوس عليك، خاسر بلا خدمة وماني مزهر، نسلف باش نجيك فترانة، العصفور غاضني في الشجرة سمعتو يغني وحزين، فكرني في اللي راح ما زادش بان، من اللي هجرني ما عيط ما سال عني، يمكن صدنا خير مني، الله يسهل على كل انسان. حي حي العب. ويا بنت عمي مازال لك فيها تخمي، ولا نسيتي اسمي، نسيتي الحبيب نتاع زمان، انا كنتي احلامي وما نبغي غيرك، jamais عرفتني جيب طعمي من غيرك مالي حنان. لا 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 لا. الناس ترقص عليها. لهذا الامر على حساب سؤالك بديت نحيت القصبة دورتها وراي غايبة. ماذا بينا سيادتكم ساجي، ماذا بك تتصل مع المطربين اللي ما بقاوش بزاف. صح، إلا ما خانتنيش الذاكرة. صح، ما بقاوش. ماذا بك من حين إلى آخر، سواء القصبة الصحراوي أياي نسميها أياي، أو كما عين تدلس، يعني هذاك النوع مفقود، ما ناش نسمعوه. وهذاك هو الفن الاصيل. بارك الله فيك. اي والله العظيم. اذا خذيت بخاطري كيما نقولوا هذا راي. لا لا لا، الجمهور العريض. لا لا، راي خرج هذا، عندك الحق، بارك الله فيك. حنا نديروا اللي علينا هكذا، ان شاء الله نلبوا واش نقدروا. السلام TV راهم يشوفوها، راهم يشوفوها ياسر. الشعب الجزائري ماذا بينا هذا النوع إن صح التعبير ما نخليوهش مهمش. مبسوط، ما درت حسابي يا صحابي نتاعي la faute، نتاعي la faute. السمرة راني مخبوط، هبلتني مولاتني بوطه. الله الله. نغلقوا الطرقان في وجهي وزادوا البيبان، نهارت ما عندي باش نشري قرو دخان، قرو دخان والصفلق دايرة ويدان، la jeunesse شادين الحيوط ديما زوالي وما كان حد فرحان بحالي، عايش فانتازي يا عزازي بدينار حلالي، دينار حلالي. نهار ناكل تفاح الغالي، نهار ما نلقى كاس كروط، ديما مزلوط يا وخيي وعايش مبسوط، ما درت حسابي يا صحابي نتاعي la faute، نتاعي la faute. السمرة راني مخبوط، هبلتني مولتني بوطه. فقير ما درت حتى avenir، الشومارة زادوا الناس عادوا ما يديروا الخير، ما يديروا الخير، لا قلوب احنا لا ضمير، خرجوا ليها رهوط رهوط، تغير le monde غنى طايح عادة la mode، نرجع غناي نغني الراي نعمر une bande، نعمر une bande، وهادي خاطر la blonde غير نفرط ما عندي صوت، ديما مزلوط يا وخيي وعايش مبسوط، ما درت حسابي يا صحابي نتاعي la faute، نتاعي la faute. السمرة راني مخبوط، هبلتني مولتني بوطه. zéro اليوم اصبح شاري باجيرو، ولاخر ركتب 1000 demande رايح جاي للبيرو، رايح جاي للبيرو، البابيشات حابين يطيروا تديها لازمك شروط، les nouveaux riches معاهم والله ما تعيش، اذا طاحت بك زاقات عليك حد ما تلاقيش، حد ما تلاقيش يا الماشي غير ما تعيش، جادو بلاوك في l'autoroute، ديما مزلوط يا وخيي وعايش مبسوط، ما درت حسابي يا صحابي نتاعي la faute، نتاعي la faute. السمرة راني مخبوط، هبلتني مولتني بوطه. هذيك هذيك. سهري 40 سنة بلا زواج، محروق في الحومة بلا خدمة، قالوا sauvage، قالوا sauvage، قلت لهم ربي فراج، ما سرقتش بعت البلوط، مكتوبي خاوي وتلقاني دايما نهواوي، يعجبني الزين نشوف بالعين عشقي عذراوي، عشقي عذراوي، والغزالة تجرح مداوي، واش نكسب غير الكبوط، ديما مزلوط يا وخيي وعايش مبسوط، ما درت حسابي يا صحابي نتاعي la faute، نتاعي la faute. السمرة راني مخبوط، هبلتني مولتني بوطه. ان شاء الله نديروا اللي علينا. بارك الله فيك. محمد، كانت واحد الاغنية انت كنت مشهور بها، جون ترافولتا، هذيك درت بها حاله انت. خوك ترافولتا وساكن بولفار ماجونطا، نشرب في فونطا ونرجع فيك يا بنت الناس. Je n'ai pas du temps, mineur, même pas 18 ans. Dégagez, va-t'en, attention monsieur Abbas. لما نتعرفوا نخسر مالي عليك سيلوفو، مسايس يخطفوا العقل ذهب ماشي نحاس. L'argent je m'en fous, j'aime pas de personne enfant. Et toi tu y fous, dans mon cœur n'y a pas de place. يا خوك ترافولتا ساكن بولفار ماجونطا، نشرب في فونطا ونرجع فيك يا بنت الناس. Je n'ai pas du temps, mineur, même pas 18 ans. Dégagez, va-t'en, attention monsieur Abbas. ندير عليك عرس في l'Algérie وفي la France، الموسيقى وال danse تانينا والشاب خلاص. Tu n'as pas de chance, je suis occupée d'avance. Rien qu'à lui je pense, jamais je le quitte hélas. وخوك ترافولتا ساكن بولفار ماجونطا، نشرب في فونطا ونرجع فيك يا بنت الناس. Je n'ai pas de temps, mineur, même pas 18 ans. Dégagez, va-t'en, attention monsieur Abbas. عشقتك عشق جنون حتى الناس حسبوني مجنون، راني خسرت مليون في ال portable اللي فليكسيتو خلاص. À chaque fois qui sonne, y a que toi au téléphone. J'aime une seule personne, baisse tes yeux quand je parle. يا وخوك ترافولتا ساكن بولفار ماجونطا، نشرب في فونطا ونرجع فيك يا بنت الناس. Je n'ai pas de temps, mineur, même pas 18 ans. Dégagez, va-t'en, attention monsieur Abbas. في خاطر وليدات الغربة وحدهم ساك ساك ساك. لما نتعرفوا نخسر مالي عليك سيلوفو، مسايس يخطفوا العقل ذهب ماشي نحاس. L'argent je m'en fous, j'aime pas de personne enfant. Et toi tu y fous, dans mon cœur n'y a pas de place. يا خوك ترافولتا ساكن بولفار ماجونطا، نشرب في فونطا ونرجع فيك يا بنت الناس. Je n'ai pas de temps, mineur, même pas 18 ans. Dégagez, va-t'en, attention monsieur Abbas. هذيك كانت عمري، إذا ما خانتنيش الذاكرة بديت ننسى، 89 بالضبط في باريس، يعني anti-dragage. بنتنا الجزائرية نحبوها، نحب بناتنا كامل، وماذا بينا كما نقولوا واحد ما يتبلاها، هاي راح إما لقرايتها إما للعمل تاعها. راهي ما شاء الله راهي الجزائر في التقدم، ويبنيوها خاوة إن صح التعبير، احنا خاوة خاوة ونبنيوها مرأة وراجل، ماشي الثقافة. هي امرأة جزائرية، هي اختنا، هي يمانا، هي بنتنا، بارك الله فيك، نحافظوا عليها كما هي زوجتنا، هي زوجتنا، نحافظوا عليها كما لازم الحال. ونشكرك خويا محمد. نزيد نطرح لك واحد السؤال. نعم. تغنيت هذيك تاع الاغنية هذيك تاع الفيسبوك والتيك توك والحالة كاع، كيف جاتك الفكرة هذيك وغنيت علاش؟ يعني كنت سبقت الحدث. يعني راهي كارثة. كارثة. هاي شفت البارح في النشرة، بلاد من البلدان المتقدمة يلزم 16 باه يدخل سواء الفيسبوك يعني متقدمة. واش تقول هذو الناس اللي ما عندهمش اخلاق، اللي راهم يجيبوا محتوى ما عنده حتى قيمة؟ على كل حال ماشي قضية محتوى، قضية تربيه. هي تربيه على كل حال، صح. واش تقول لهم؟ وجههم نداء. واحد السيد سالته، سمعنا دردشة انا وياه، قال لي والله العظيم 10 heures du soir بالطفله بالطفل يجيبوا لي البيرو عندي في دارو. عنده بيرو. قال لي نحي لهم حتى الغد من ذاك الصباح 7 باه نرد لهم ال portable. شحال يا سلام بابك، شحال يا لو كنت واش يا تاس يعني وجه النداء بالك ان شاء الله يسمعوا لك la jeunesse تاعنا من جاي. يعني يسمعوا هذيك الاغنية تاعك، النداء تاعي هذا. انا سمعتها عجبتني والله، يعطيك الصحة. ينعل بوك يا الفيسبوك باللي خدموك باللي صنعوك، خربت لنا بيوتنا وكبرنا بصغارنا، كانوا نية قبل ما يشوفوك وتحيلوا لما خلطوك، راك في الست خلاقنا بولادنا ببناتنا، تلف رايهم اللي عرفوك، اديت الورد وخليت الشوك، باش نجرحوا بعضنا انكشفت سرارنا. ايوه ما تعرفناش يا الفيسبوك، كنا نحشم وعنا سلوك، وين الحرم ديالنا سكنتنا في ديارنا، كيف نخرجوك يا الفيسبوك رانا نشرعوك ونغلبوك، راك قعدي تطفانا وضيعتنا وقاتنا، يا شاب رسلك عدوك فخا باش تحطم خوك، راه دارها بيناتنا الله يستر وليداتنا. هذه immoral ولا هبال؟ ما رايكم يا العقال؟ Normal. لا لا ماشي normal. Tragique يا الفيسبوك سلوكوني بعت لنا السلاح الالكتروني باش نقتلوا بعضنا بالكلام الدوني، واحد يعاير الاخر يصوني، انا ما نعرفوش هو المكوني مخبي ورا الميكرو، هذاك واش في فكرو يعرف الا يسب ويطيح. يا ناس شوفوني، والاخرى قالت راهم صوروني في ال réseaux sociaux حطوني، قريب وصلت انا وبابا للمحاي. ما رايكم يا عز الاجيال؟ Normal. لا لا ماشي normal. يخرب بيتك يا الفيسبوك باللي خدموك باللي صنعوك، خربت لنا بيوتنا وكبرنا بصغارنا، كانوا نية قبل ما يشوفوك وتحيلوا لما خلطوك، راك في الست خلاقنا بولادنا ببناتنا، تلف رايهم اللي عرفوك، اديت الورد وخليت الشوك، باش نجرحوا بعضنا انكشفت سرارنا. ما تعرفناش يا الفيسبوك، كنا نحشم وعنا سلوك، وين الحرم ديالنا سكنتنا في ديارنا، كيف نخرجوك يا الفيسبوك رانا نشرعوك ونغلبوك، راك قعدي تطفانا وضيعتنا وقاتنا، يا شاب رسلك عدوك فخا باش تحطم خوك، راه دارها بيناتنا الله يستر وليداتنا. وين راهي تربيتنا وحشمتنا؟ وين راهي احنا الكبار هيبتنا؟ وين راهي تقاليدنا وسيرتنا؟ وين راهي حنانتنا محبتنا وقجمتنا؟ حتى الانترنت حقرتنا وال circulation غلبتنا، غلبونا الشياطين وغابت تربية الوالدين، نقرا في الكلام الشين والصور ما يقبلها لا العقل لا الدين، ياك احنا زعما مؤمنين ومسلمين. وين راكم يا الأئمة يا العلماء؟ وين راكم وين؟ افتي لهم يا شمس الدين وقولوا لهم ربي واش قال، اللي ياكل لحم اخيه حرام ولا حلال، واللي يوسخ في اعراض الناس في الفيسبوك ينشر مقال، قولوا لهم حرام ولا حلال. اما الفيسبوك في الحقيقة ما عليه اللون، هذا جاب العلوم. هو اللي ربح الفلوس وحنا دينا الهموم. واش رايكم يا العقال؟ Normal. اما انا مانيش normal. ينعل بوك يا الفيسبوك، باللي خدموك باللي صنعوك، خربت لنا بيوتنا وكبرنا بصغارنا. كانوا نية قبل ما يشوفوك وتحيلوا لما خلطوك، راك في الست خلاقنا بولادنا ببناتنا. تلف رايهم اللي عرفوك، اديت الورد وخليت الشوك، باش نجرحوا بعضنا انكشفت سرارنا. ما تعرفناش يا الفيسبوك، كنا نحشم وعنا سلوك، وين الحرم ديالنا سكنتنا في ديارنا. كيف نخرجوك يا الفيسبوك، رانا نشرعوك ونغلبوك، راك قاعد تطفانا وضيعتنا وقاتنا. يا شاب رسلك عدوك فخا باش تحطم خوك، راه دارها بيناتنا الله يستر وليداتنا. امين يا رب العالمين. كيفاش الزين والسر وتتمشى على رجليها، لازمها راجل قدر لوط غدوة تشريها، شاب حلوة سكر لو ماني كبير عليها، برسمها في القبر عربي ما يديها. نروح معاها نروح وإذا تبحرت خلوني، هي قدامي تسوق وانا يا نقلقصوني، كي نديرو كي نعمل حبيت نطلب يديها، لو كان من درك تقبل لاصال دي فات نكريها، شاب حلوة سكر لو ماني كبير عليها، برسمها في القبر عربي ما يديها. كل يوم نهدي لها حاجة، نبيع ذاك الدوار نزيد النعجة والجاجة، نبيع عمامتي وبرنوسي واللي تطلب نعطيها، لو يعملوا لي بروسي والله ما نخطيها، شاب حلوة سكر لو ماني كبير عليها، برسمها في القبر حلوف ما يديها. بغيت نشي لها طيارة لو تطلب لي مافي، في جلها ماشي خسارة، نشري لها ماشي لافي والشيروكي زهيها، نبيع الطاسة والكاسة ومتش ونخدم عليها، تقول حوتة في البحر لو ماني كبير عليها، برسمها في القبر عربي ما يديها. حتى التليفون حيلي شافت في l'afficheur ما بغاتش تريبونديلي، راني غير نقصر وعمرتي نصبر فيها، اذا تعشيت ما نفطر الشمة كريدي نشريها، شاب حلوة سكر لو ماني كبير عليها، برسمها في القبر عربي ما يديها. نروح معاه نروح وإذا تبحر. تخلوني، هي قدامي تسوق وانا يا نكلاكسوني، كي نديرو كي نعمل حبيت نطلب يديها، لو كان من ذوق تقبل la salle des fêtes نكريها، شاب حلوة سكر لو ماني كبير عليها، برسمة في القبر عربي ما يديها. ينعلبوك يا الفيسبوك، خربت لنا بيوتنا. فيها صح. واش صاير؟ هذه هي. كي تدخل المحكمة الله يبعد عليكم ان شاء الله، المحكمة انا نقول دار مشاكل هذه. كي تدخل المحكمة تسمع غير حوايج هذو الطلاق كاع من الفيسبوك. هذه راجعة les faux problèmes اللي عندنا في l'Algérie. اما problème كبير اما المحكمة اما جماعة الخير، نتلاقاو كيما نقولوا معاهم درت غلطة أو يصلحوها لي بالدبارة تاعهم. أما الفيسبوك يعني من جملة les faux problèmes، ما عندناش مشاكل عويصة كيما نقولوا كبيرة. هادو les faux problèmes يأثروا خاصة على الشاب اللي صغير أو الشابة. ماذا بينا كيما نقولوا معليش العصرانة هذه فيها وعليها الهضرة، لكن عندها محدود تاعها، عندها حد. الاسترالي اللي منعت البارح في النشرة شفتها، منعت ابتداء بيسرحوا سن الرشد عندهم 16 سنة، حنا رانا مازلنا 18 ومازلنا المراة نحكموا فيها malgré متزوجة. صح. نوجهوها لطريق الخير. انا عندي بنتي راهي متزوجة، لكن من حين الى اخر نطلع عليها وعلى التربية تاع أولادها. يا بنيتي راني خايف واش راح يصرى مانيش عارف، تغير العالم عدت مدهوش وانتي صغيرة لا أبال، عديانا ما يخلصوش والاستعمار طامع مازال. أنا بنت الاستقلال تكنولوجيا والأعمال، ننتمي لجيل العلم والمعرفة في كل مجال. أنا والله ما نخاف مادام في بلادنا عندنا رجال. ما نخافش بنتي فعلا عندنا الشعب وسلاك الأمن، الجيش الوطني الشعبي هو اللي حامي الوطن، مراقب كل الحدود وسلامة المواطن. الرجال في الجيش خدمت، ضباط كبار تخرجت، قوة عصرية تسلحات هي اللي تحمي البلاد، وإذا كاش بلاد صدمات نكونوا لها بالمرصاد. شكوني أما الانترنت ليست آية بينات، الشعب واعي كل الواعي يعرف الصح من الكذوبات. الله يحفظ بلادنا ويبعد عنا الظلمات. تحيا الجزائر. خويا شري لي جبل الدار تريكو سروالي يكون رخيص، جاكيطة وصباط noir وانا ربة ولا قميص. خلاصي 12,000 دينار يا بنياتي ونعلو بليس، شهريتي ديما retard نخلصها ال six تخلص في ال dix. يابا غير تعيشنا ما نزيدولكش مشاكلنا. شاب راسك باش كبرتنا ورانا نقرا في المدارس. يا بنياتي صابر ينال، ما تقطعوش قاع الامال، يزيدونا في السوما قال راهو عندنا السيد الرئيس. ايوه ربي عمليح يفرج، نقرا مليح ونتخرج، نخدمو نبحثوك للحاج، يا بويا ما تخمم ما تديس. حتى المرأة القاعدة في الدار عندها منحة في كل شهر، فرحنا كي سمعنا الأخبار. صغرتي يما وديري الفيس. ايوه تاع اولادها كيف راهي تربي فيهم. شحال عندنا ما تلاقيناش يا ودي، عندنا واحد دوكا قريب 25 سنة. الله يبارك بيك انت. ونرجعك للاغنية الوطنية، والله لا تواتيك ونعرفك باللي قادر على شقاق وعندك الروح الوطنية. عندي خويا هذه هي. حنا وياك نديروا اغنية ان شاء الله. ان شاء الله نديروا هنا في السلام. سلام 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 TV، والله متعتني. سلام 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 TV.